حاضر حاضر بقى. شفت طول نهاري يزعق لي كده. يا جماعه اهلا بيكم في حلقه جديده من ناصح وعارف. انا ناصح وهو عارف وعارف جاي كمان شويه. احنا بنستضيف شخصيات مرموقه تقدر تجاوب على اسئله بره توقعات الكون المرئي. بتاعك على ايه؟ لما نبدا الحلقه فاحنا هنسالك شويه اسئله، المهم ان انت تجاوب اجابات منطقيه بره الواقع الافتراضي بتاعنا. خلاص اتفقنا؟ بيقول لك السؤال الاولاني، هل يسوع لما نزل على الارض بقى انسان عادي زينا كده اهو؟ زينا؟ لا انا ما اعرفش، انت بتجاوب. لا بإنسان وحاجة تانية. بقى انسان وايه بقى؟ والاب في السماء وروح القدس معانا موجود برضه. هما 3 بس هما واحد. هو ما كانش بس جسد، إنسان يعني وروح قدس. يعني هو إنسان بس كان معاه برضه روح قدس. كان معاه مين بقى؟ هو مش زينا، هو نزل مش زينا اصلا. امال بقى ايه؟ لا العمر بيجري. مفيش. مضايقك الراجل ده مشيت لك صورته؟ بتقول انت جيتي النهارده؟ بقى إنسان ما بيعملش خطايا وبقى بيغفر الخطايا وبيشفي وكده. ما علينا. هل يسوع لما نزل على الارض بقى عنده قدرات اكتر مننا؟ اه امال عنده ايه دلوقتي؟ بيشفي المرضى. بس دي قدرات ولا معجزات؟ معجزات. وعشان خاطري هتفتح بقك كده وتتكلم معانا. انت في ايه؟ ما أنا بتكلم. ايوه انت كده بتتكلم. ماشي. الاول كنت بتهمس. خلاص؟ كان بيصلي، كان بيعمل حاجات حلوة كتير. زي ايه كده؟ قول لنا كده حاجه حلوه كان بيعملها. كان بيعمل معجزات. برافو تمام. انت هايله. طيب زي ايه بقى المعجزات عملها؟ بيشفي المرضى، بيساعد التعبان. كفايه كفايه ما تكتيش نفسك. بيمشي على البحر. بيمشي على البحر؟ ايوه. والأعمى. لو ساعة لما حول المية للخمر في عرس كان الجليل. لما يسوع نزل من السماء وبقى على الارض، مين كان بياخد باله من السماء؟ الله. كان بني آدم بس يعني في نفس الوقت روح. يعني هو نزل تحت الجسد بس برضه كان روح. يعني هو كان بني ادم معانا على الارض بس هو في نفس الوقت ايه؟ روح القدس. ربنا. هو نزل على الارض. الملائكة. ملائكه؟ مش عارف. كان موصي حد في الملائكه معين يعني؟ لا معرفش. ما انا عشان كده بسالك. أنا معرفش. ما تجاوب عشان المخرج ما يزعلناش. ده؟ انت بتبص لي ليه؟ ما تخليش بقى ياخد باله بقى. ما كان الاب فوق في السماء. فكره حلوه. لا الملائكة. الملائكه كانت بتخلي بالها من السماء. ومين تاني؟ وبابا يسوع. وبابا يسوع. يعني هو كان ينفع يبقى على الارض وبيخلي باله من السماء برضه. لا يسوع والله هما واحد صح. يسوع نزل والله فضل. يعني السماء ما كانتش فاضيه يعني. كانت مليانة والناس اللي ماتت كانت فيها. والعذراء. ومين تاني؟ ملائكة. وعشان خاطري كفايه كده ما ترهقيش نفسك. الرب يسوع ينفع يعرف كل حاجه؟ بس كده يبقى اله. هو إله. كان موجود على الارض معانا؟ أيوه. يعني هو ما كانش كده محدود يعني. تمام. اثبتي لي الكلام ده. هو مكتوب كده في الكتاب المقدس. ايه؟ اساسا ربنا غير محدود. ايوه. فهو بيقدر يعمل اي حاجه في اي وقت، وكمان هو فاضي لاي حد في اي وقت، ويقدر يسمع اي حد في اي وقت او في اي مكان. ما معاه الروح القدس. ما تهزرش. وده ينفع؟ أكيد. ولا هو عشان كان لما نزل على الارض بقى انسان فبقى محدود ما يقدرش يعرف كل حاجه؟ لا ده بيعرف كل حاجة. بيعرف كل حاجه. ده عرفني قبل ما أنا اتولد. معقوله؟ معقول؟ طب ويعرف كل حاجه انت مخبيها فين؟ ده عرف نوت بوك بابا نويل اللي أنا مخبيها في الدرج. مخبيها انت في الدرج؟ أيوة عارف هو أنا مخبيها في أنهي درج. طب لو انا بصلي هنا في مصر وحد تاني بيصلي في امريكا، هينفع يسمعنا احنا الاثنين؟ هو هيسمع الناس كلها. عادي. في نفس الوقت؟ ما تهزرش. ازاي مفيش حد يقدر يسمع مكانين؟ هو اللي خلق الأماكن كلها فهو عارف مين هنا ومين هنا ومين هنا. يعني هو وسمع. وهو على الارض كان منتشر في كل مكان بيعرف كل حاجه؟ يعني يا خبر ابيض. عشان هو ربنا. عشان هو ربنا بيعرف كل حاجه. طيب بص، هو الله لما كان انسان كان الناس بتعرف تشوفه وتتكلم معاه وتسمعه. هل وهو في السماء برضو بنشوفه وبنسمعه؟ مش زي ما كان على الارض بس بنقدر نشوفه ونسمعه برضه. ازاي بقى؟ احكي لي بالصلاة. بقى. بالصلاه. بنسمعه عادي. يعني بتعمل كده هو جامد ولا؟ لا بنغمض عينينا وبنصلي له كل يوم بيتكلم معانا. هو إنسان بس ب100 واحد يعني سامع كل الناس. بنقدر نشوفه عن طريق الصلاه، وبنسمعه عن طريق الكتاب المقدس، او هو بيبعت لنا رسائل بطريقته الخاصه. يسوع لما بقى انسان ازاي كان بيقدر يعمل معجزات؟ ما هو انسان. عشان هو غير محدود، فهو يقدر يعمل اي حاجه حتى لو هو على صوره جسد. طب انا هسألك سؤال، انت لسه قايلها، يعني ايه الله غير محدود؟ يعني ايه غير محدود يعني؟ يعني احنا مثلا الانسان عنده حد في حاجات مستحيل بالنسبه له، بالنسبه لله مفيش حاجه مستحيله خالص. لا مش محدود. مش محدود، غير محمود. الله محدود ولا غير محدود؟ غير محدود.
انت متاكد من الكلام ده؟ لا محدود طبعا. محدود؟ متاكده؟ محدود. محدود مش غير محدود. الله يقدر يعمل كل حاجة من غير أي حد. مش محدود. مش محدود. ولو كان محدود ما كانش هيعرف يشوفنا طول الوقت. تعال الصوت بقى خش بقى يقعد يزعلنا كل شويه المخرج ده. ما كانش هيعرف يشوفنا طول الوقت. يعني هو محدود ولا مش محدود؟ محدود. مش محدود. محدود؟ مش محدود. مش محدود. مش محدود. محدود. مش محدود. خلاص نقفل الحلقه دي ونقعد نتناقش مع بعض بقى، محدود ولا مش محدود بقى؟ ماشي. محمود ولا مش محدود؟ الى اللقاء في حلقه قادمه من فاصل ونعود. يعني ايه تجسد؟ كلمة تجسد جاية من كلمة جسد، يعني جسم، الجسم بتاعنا. الرب يسوع لما اتجسد معناها انه اخذ جسد بشري زينا. هو الله بالكامل، هو الله بكل امكانياته بكل قدراته، لكن في نفس الوقت هو انسان بالكامل، 100% الله 100% انسان، لكنه انسان بلا خطية. والله لما حب يجي للارض عشان يتمم الخلاص لينا، اختار القديسة العذراء مريم وحل جواها بروح القدس علشان يتولد ويجي وسطينا انسان زينا لكن برضه بلا خطيه. فهو لما كان الرب يسوع على الارض معانا هو كان الله بالكامل وكان انسان بالكامل. وده مش معناه ان الله تحول لانسان او ان الله بقى انسان اطلاقا، لكن معناه ان الله اخذ صوره جسد، الله ظهر وسطينا بجسد. ده اللي بيعلمه لنا الكتاب المقدس. الرب يسوع وهو بالجسد على الارض كان عنده صفات الهيه، ودي ظهرت بوضوح جدا في قصص كتير جدا في الكتاب المقدس. واحده منهم ان كان كليه القدره، يعني يقدر على كل حاجه، مشي على الميه، قوم ميتين، فتح عينين عميان، عمل حاجات كتيره قوي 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 تدل على انه قوي وقادر، عنده قدره. التصرفات دي والافعال دي ما ينفعش تطلع من انسان عادي، لكن بالتاكيد تطلع من رب يسوع لأن الله ظهر في الجسد. حاجة تاني كمان كان كلية المعرفة. يعني ايه كلية المعرفة؟ يعني عارف كل حاجة. لما جت المرأة الخاطئة في بيت سمعان وسمعان قال جوه قلبه كده، الراجل ده لو كان عارف مين هي الست اللي جاية تكسر عند رجليه الطيب كان بالتأكيد مشاها. رب يسوع عرف سمعان بيفكر في ايه من غير ما سمعان يتكلم. هو مش بس عارف الحاجات اللي حصلت زمان، لكن عارف كمان اللي قدامه بيفكر في ايه. وده اسمه كلية المعرفة. يعني رب يسوع كان عارف كل حاجة، بالتأكيد ما كانش إنسان عادي عشان يعرف ده كله. رب يسوع كمان كان كلية الوجود. يعني ايه كلية الوجود؟ رغم انه كان موجود بالجسد على الأرض لكنه كان مالي الكون كله. هو الله اللي كل الكون تحت عينيه، هو الله المسيطر على كل حاجة في الكون. فلما رب يسوع كان على الأرض هو كان وسطينا الله الظاهر في الجسد، الله المتجسد اللي واخد جسم زينا، لكنه كان في نفس الوقت موجود في السماء بيدير الكون كله. ففكره انه لما رب يسوع اتجسد وجه على الارض ومشي وسطينا ان السماء فضيت او ما بقيش حد موجود في السماء او الله ساب السماء ونزل على الارض، هو حقيقي الله تجسد ونزل من السماء للارض، لكنه برضه كان موجود في السماء في نفس الوقت. ليه؟ لانه موجود في كل مكان. طيب ممكن حد يفكر ويقول لما رب يسوع كان موجود على الارض مين كان موجود في السماء؟ ويا ترى كانت الدنيا كده متسابه الله مش بيتحكم فيها وبيدور امور الدنيا؟ الاجابه ببساطه خالص، الله كلية الوجود. يعني ايه كلية الوجود؟ يعني موجود في كل حته. انا وانت نبقى موجودين في الاوضه دي، بس ما ينفعش نبقى موجودين في الاوضه دي وفي الاوضه دي وفي المدرسه وفي البيت. يا انا في المدرسه يا في البيت، لكن الله مش كده. الله موجود في كل حته، وهو كان متجسد، ورب يسوع كان على الارض وكان الله فعلا، كان الله الظاهر في الجسد، لكنه في نفس الوقت الله يملى الدنيا كلها. الله موجود في السماء وفي الارض وهنا وهنا، الله موجود في كل حته. الله كل الكون شايفه تحت عينيه، مش زينا احنا بنقدر نشوف لغايه اخر الشارع، لكن الله شايف كل حاجه. رب يسوع ما سابش السماء ونزل وسابها فاضيه، لا، رب يسوع ساب السماء ونزل اتجسد وسطينا، لكن في نفس الوقت كان الله موجود في السماء. ففكره انه لما رب يسوع اتجسد وكان عايش وسطينا وبيعمل معجزات، انه كان موجود بس في الحته اللي ناحيه اورشليم وكفر النحوم وكده، ما كانش موجود في حته تانية، وان السماء كانت فاضيه، دي فكره مش مظبوطه. ليه؟ لان الله كلي الوجود. يعني ايه كلي الوجود؟ يعني موجود في كل حته كل الوقت على طول. احنا النهارده جايين نحتفل بالله اللي حبنا وجه علشان على الارض واتجسد. رب يسوع اللي كان كلي القدره، كلي المعرفه، كلي الوجود، جه علشاننا احنا. عشان كده احنا جايين نحتفل بعيد الميلاد. ميري كريسماس.